ثانية واحدة صوت شوية وليد كده مع دلوقتي بالنسبة لسيادة الوزير لما قال إن اللحية ديت يعني المفروض إن احنا نتبع العرف في وزارة الداخلية، يعني المفروض إن عرف وزارة الداخلية إن هو في مادة بتقول إن العرف العام، فإيه الرد بقى للموضوع دوت؟ والله الرد على موضوع العرف ده طبعا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بالنسبة للرد على كلام السيد الوزير إن العرف العام في وزارة الداخلية بيمنع ضابط الشرطة أو عضو هيئة الشرطة إن هو يعفي لحيته، فإحنا عشان نرد على هذا الموضوع لازم الأول نعرف إيه العرف. العرف عندنا هو ما اعتاد عليه الناس من فعل، بحيث أصبح بالنسبة للركن المعنوي عندهم بيظنوا بإلزامية هذا الأمر. طيب يبقى احنا عايزين نعرف هل هذه العادة موجودة من امتى؟ الفترة الزمنية اللي كانت موجودة فيها وزارة الداخلية. وزارة الداخلية او هيئة الشرطة ديت موجودة منذ حوالي 7000 عام، موجودة في السنة الفلانية. بالنسبة دلوقتي ان السيد الوزير قال ان العرف في وزارة الداخلية بيمنع اللحية، فانت لازم تمتثل للعرف العام. طيب والله بسم الله الرحمن الرحيم، بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. موضوع العرف دوت طبعا احنا نرد عليه الاول من تعريف العرف. العرف دوت هو امر اعتاد عليه الناس فترة من الزمن، فاحنا عايزين نعرف تاريخ الشرطة علشان نبتدي نتكلم ونقول هل ده عرف فعلا او ايه العرف اللي في وزارة الداخلية بالنسبة للحية. هيئة الشرطة او الشرطة موجودة في مصر منذ قديم الازل، دي اتعرفت اولا منذ ايام مصر القديمة، من ايام الفراعنة كان موجود عندنا شرطة لحراسة الملك، كان موجود عندنا في شرطة لحراسة المقابر، كان موجود في شرطة لحراسة الكهنة، كان موجود شرطة لحراسة الاراضي الزراعية. طيب وبعد كده في العصر الاسكندر، بعد ما الاسكندر الاكبر فتح مصر عمل حاجتين، اول حاجة اسس مدينة الاسكندرية، ثاني حاجة انشأ هيئة للشرطة وكان اسمها شرطة، وديت كان الضباط منها مكونين من ضباط مصريين ومن ضباط اغريق، وتم انشاء بعض الشرطة المتخصصة زي شرطة الجمارك. بعد كده جه عندنا العصر الروماني، تطورت فيه الشرطة جدا واصبح هناك في دوريات بتمشي في الطرق الزراعية والطرق الصحراوية لحماية القوافل التجارية. جه بعد كده عندنا مصر بعد الفتح الاسلامي. مصر عموما يا جماعه الشرطه منذ عهد الرسول صلى الله عليه وسلم وهي عرفت الشرطه. ذكر البخاري في صحيحه ان سعد بن قيس رضي الله عنه كان يكون بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم بمنزله صاحب الشرطه من الامير، يعني الشرطه دي كانت معروفه في عهد النبي صلى الله عليه وسلم الا انها لم تكن ممنهجه او منظمه. بعد كده في عهد سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله عنه كان بيعهد لسيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ان هو بيتحسس الامن في الشوارع عن طريق الطوفان ليلا لتتبع المفسدين ولتتبع السارقين. ثم بعد كده جه في عهد سيدنا عمر بن الخطاب تم انشاء العسس، او هو اول من انشا الشرطه كجهه نظاميه. بعد كده تطورت الشرطه في عهد الدوله الامويه ومن بعدها الدوله العباسيه. اما في مصر بقى فبعد فتح سيدنا عمرو بن العاص لمصر او لجمهوريه مصر العربيه كان هناك وظيفه اسمها صاحب الشرطه، وصاحب الشرطه ده اللي هو بمثابه الوزير حاليا. وصاحب الشرطه دوت وصل بمكانه ان كان الخليفه في حاله عزل الوالي او في حاله موته كان بيعين صاحب الشرطه ده والي مكانه. طيب بعد كده في العصر القولوني تطورت الشرطه تطور ملحوظ وتم انشاء جوازات السفر اللي هي المسماه دلوقتي بالباسبور. الكلام ده تم انشاؤه في مصر في العصر القولوني. بعد كده عندنا في العصر الفاطمي تطورت الشرطه واصبحت هناك شرطه لمصادره الاموال او اللي هي بتسمى الان بشرطه الاموال العامه، وكان موجود في شرطه اسمها بتسمى بشرطه الطرق. بعد كده في العصر الايوبي الشرطه اخذت اسم جديد كان اسمها الشحنكيه او اسمها الشحنجيه. بعد كده عندنا في العصر المملوكي تطورت الشرطه تطور كتير، فاصبح هناك في الدوريات واصبح هناك في الخفر. وبعد كده تطورت في الدوله العثمانيه تطور كبير جدا. بعد كده نتكلم عن تاريخ الشرطه منذ العصر الحديث في مصر دوت بعد تولي محمد علي. الكلام ده كان سنه 1805 ميلاديه وهو توفى سنه 1848 ميلاديه. محمد علي دوت انشا قوات كانت اسمها قوات الجندارمه، ديت زي بتشبه قوات الامن المركزي حاليا.
الشرطة في كل هذه العهود كانت يعني وظيفتها الأول والآخر هي حماية المواطنين، كانت بالفعل شرطة للشعب بتخدم الشعب فعلا. بعد موت محمد علي تولى أبنائه وصاروا على نفس النهج والدرب بتاعه، ابتدوا يسمحوا لكثير من الأجانب وخاصة الإنجليز بالقدوم لمصر، فابتدت الحركة الوطنية تشتد وابتدت المقاومة الوطنية لهذا التدخل الأجنبي السافر، وبالفعل قامت الثورات وكان آخرها ثورة عابدين أو ثورة أحمد عرابي، والكلام ده كان سنة 1882 ميلادية. وساعتها الخديوي توفيق استعان بالقوات الإنجليزية لدخول مصر، وبالفعل دخلت مصر عن طريق الإسكندرية وهزمت أحمد عرابي في موقعة التل الكبير، وبكده احتلت مصر. طيب بعد كده سنة 1914 أعلنت بريطانيا بالقوات اللي موجود معاها في مصر إعلان الحماية على مصر. وبعد انتهاء الحرب العالمية الأولى، الكلام ده كان سنة 1922 ميلادية، أعلنت الاحتلال الإنجليزي لمصر. أول حاجة بقى إنجلترا عملتها إيه؟ أول حاجة أعادت بناء الجيش والشرطة المصرية. طول العهد اللي فات ده كان ضابط الشرطة دوت مثال ويعني نموذج للمواطن المصري، لأن هو كان نسيج من الشعب المصري وكان بلحية، وعندنا صور القائد أحمد عرابي وهو بلحيته، سواء صوره موجودة في الكتب أو التماثيل اللي له في الميادين برضو نجد فيها إن هو بلحية. أول حاجة عملها الإنجليز هو إن هم دخلوا هذا التقليد العسكري عشان الاحتلال الفكري وتغيير العادات والتقاليد عند الشعب المصري، وهو إلغاء اللحية بالنسبة لضباط الجيش وبالنسبة لضباط الشرطة المصرية. الكلام دوت مذكور في وثائق ويكليكس ومذكور في مذكرات صهيون، ان كان الهدف الرئيسي من هذا التقليد الغريب اللي مش موجود في اي دولة في العالم، حتى في الكيان الصهيوني نفسه. هناك نلاقي الضباط اللحية ده موضوع شخصي، بنلاقي الضباط بلحيتها، وموجود في امريكا وموجود في كندا وموجود في كل حتة في العالم. موجود بقى في المذكرات صهيون ووثائق ويكليكس ان هم اتبعوا هذا الموضوع لطمس الهوية الإسلامية أولا، ثم طمس الهوية المصرية والعربية للمواطنين المصريين، ودوت بهدف أول حاجة زيادة أو نمو أو قصدي آسف إلغاء الاعتزاز بالشخصية المصرية أو بالشخصية الإسلامية، وبكده بينزح من قلوب المصريين الولاء لدينه اللي هو الإسلام أولا، وثانيا لوطنيته اللي هي مصر. وبالفعل قدروا ان هم ياخدوا على موضوع اللحية عند الجيش وعند الشرطة المصرية عام في بداية الثلاثينات، تقريبا حوالي عام 1932 ميلادية. قبل الفترة دي كلها كان ضابط الشرطة المصري، كان ضابط الجيش المصري موجود بلحيته، بيعتز بوطنيته، بيعتز بإسلامه، بيعتز بشخصيته المصرية. فاحنا دلوقتي ان جينا لتعريف العرف تاني، هنيجي نبص هنلاقي ان تاريخ مصر 7000 عام كان فيها ضابط الشرطة المصري موجود بلحيته، وفقط آخر 70 عام بعد ما دارت على مصر دائرة الذل والهوان بعد الاحتلال الإنجليزي تم إلغاء اللحية. كان السيد وزير الداخلية مجرد نظره قاصر على هذه الفترة أو بيعتبر أن تاريخ مصر مجرد ال70 عام دول، فيبقى كلامه مظبوط أن العرف في وزارة الداخلية هو حل اللحية. أما إن كان كلامنا احنا اللي مظبوط، وهو إن شاء الله تعالى هو المظبوط، أن مصر تاريخها أزيد من 7000 عام، فضابط الشرطة المصري على مدار 7000 عام إلا 70 عام كان بلحيته. وده يعني أظن أن ده يبقى جواب للسيد الوزير. نتمنى أنه يرجع للتاريخ، نتمنى أن هو يعود للحق. نقول قولنا هذا ونستغفر الله العظيم لنا وله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.